أحسن وصفة شتوية، محاجب حارين وسخونين. مكونات تاعها généralement متوفرة: البصل، فلفل، شوية طماطم وسنينات تاع الثوم. هكا ما شاء الله يشهيو، فما بالك يعودوا طيبين. اول حاجة راح نقيو البصل، طماطم، الفلفل والثوم، نغسلوهم مليح ونقطعوهم مربعات صغيرة بهذا الشكل. اذا عندك l'hachoir ديري بها خير. نحطهم يتقلاو شوية ومن بعد نزيدو طماطم هي الاخيرة. نضيفوا لهم الملح، توابل راس الحانوت، وكي نطفيو نحطوا الهريسه. من ناحية اخرى وماذا بينا نبداو بالعجينه هي الاولى لانها تحب ترتاح بزاف. نديرو سميد، الملح والماء، نعجنوها مليح حتى تولي بهذا الشكل، ومن بعد نقرصوها خبزات صغيرين، نحطوهم في السنيوه ونغطيوها بكيس بلاستيكي، هكا نخدمو بها à l'aise. نبداو نحلوها مليح بهذا الشكل، نحطو la farce تاعنا، نطبقوها. بالنسبة للمبتدئات ماذا بكم ما تطريوش العجينة مليح باش تتحكموا فيها باريحية اكثر. شوفوا الله يبارك، طريقه سهلة وال recette بنينه تهبل، وبصحتكم.